اهلا وسهلا، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديده. كما شفتوا راني كنحط لكم فيديوهات تقريبا من ليلة 27. ها اليوم راه ليلة 27، خرجنا نشريو الوليدات الحويجات ديال العيد وخرجنا نساريهم شي شويه، وهانتوما معنا ان شاء الله غادي نتقداو لزياد ورزان. وصراحة ما عرفناش فين غادي نمشيو بالضبط، راكم عارفين العواشر كيكون كلشي عامر، ولكن ان شاء الله غادي نلقاو البلاصة فين غادي نمشيو. كما بان لكم جينا هنا لواحد المحل اللي هو en face البومبيه، المهم في داك ال rond-point بالضبط فين كاين، ما عرفتش صراحة سميتو ما سولتش. المهم هنا كيبيعوا داكشي زعما زويون، زعما كاين الاختيارات كاملين اللي بغيتو كاينين هنايا. صراحة لقينا لرازان الحويجات هنايا اللي بغات هي دوك الحويجات اللي هما oversize، وبغات سراول كذلك. المهم حنايا دابا حنا دخلنا لهذا المحل، راه النعت راه مضبوط حدا البومبيه، لصق laboratoire المصور اللي كاين حدا البومبيه. المهم عنده سبرديلات، عنده صنادل، عنده المهم جميع الاشكال اللي بغيتي كاين عنده هنايا. رزان بغات تاخذ TN وما لقاتش ال couleur اللي بغات هنايا، بغات الابيض فيه شوية د الخضيضر، المهم ما لقاتوش هنايا. واخا راه عندهم هنايا TN بزاف، وعندهم الحويجات ديال الدراري الكبار والدراري الصغار. زياد صراحة لقينا ليه هنايا غير واحد الشيلي هو اللي جا معاه، الحويجات الكبار ما مناسبينلوش، يعني باقي صغير على القياس ديال هاد الحويجات اللي عندهم. غنمشيو لبلاصه اخرى ان شاء الله ونشوفوا. حنا كنا déjà مشينا القصريه اللي en face المركب، ما لقيناش ليهم حتى شي حاجة تمايا. الصراحة رزان اللي لقات تما ال TN ديالها غادي تاخذها من تمايا. دابا غتاخذ هنايا غير الحويجات اللي قلت لكم oversize وصافي. كما شفتوا هنايا سالينا مع رزان، جينا هنايا للمعرض بسم الله. دائما فين كنلقاو الحويجات لزياد، خدينا ليه هاد الكتمه اللي لابس كما شفتوا، وخدينا ليه السبادريل من هنايا، هاد الكتمه ديال لاكوست، وخدينا ليه سبرديله جورداني. ورزان خلاص صافي خدات جوج تونيات، واحد في الشيبي وواحد في الابيض، وخدات جوج سراول، واحد في البيج وواحد في الكحل، وخدات ال TN في الابيض. المهم ان شاء الله حتى من بعد وغادي نوريكم شنو خدات. وزياد خدا كما قلت لكم جرداني في رجلي سبادريل، وخدا كتمه ديال لاكوست كما شفتوها. ومهم هنا في معرض بسم الله كاين الاختيارات صراحة كثيرة ما شاء الله. المحل زعما كتلقى فيه كاع داكشي اللي بغيتي لوليدات صغار. ومرزان خدينا لها من المحل اللي قلت لكم en face البومبيه، لصق laboratoire المصور اللي كاين تمايا. المهم هادشي اللي كاين البنات. من بعد ان شاء الله من نتقداو كلشي غادي نمشي حتى انا ناخذ شي حاجة ليا. حتى انا حيره ما عرفت شنو ناخذ، واش ناخذ بيجامه غير ديال الدار ولا ناخذ شي حاجة ديال الخروج. المهم البيجامات كاينين عندي، ولكن نشوف شي حاجة، لقيت شي حاجة اللي مبرده مع الصيف وهذا غادي نقدر ناخذها. المهم هانتوما معايا كما شفتوا هنايا اللبسات البنيتات الصغار، كسيوات، صراحة كاين هنا الاختيارات. ومن بعد اتصلنا بفلورينزا وريزيرفينا الطبلة على حساب الفطور، حيتاش ما يكفاناش الوقت نتقداو لوليدات الحوايج وكلشي ونمشيو نديرو الفطور. صافي جينا هنا لفلورينزا وبغينا نجربو حنا الاجواء ديال فلورينزا في الفطور. داكشي عندهم كما شفتوا رائع، دايرين مسمنه بغريره بطبوطه بيتزا، ودايرين البيض والشباكيه وعصير والحليب والتمر. هادشي خلقيناه حاطين لنا في الطبلة اللي ريزيرفينا، ولكن بعد جددوا لنا ثلاثة طويجنات صغار ديال الكفتة وديال fruits de mer وديال la dinde، وزادوا لينا la soupe عادية ولا soupe royale، ومن الدراري خداو العادية وانا خديت royale، وزادوا لنا خلاص التمر وحويجات اخرين انا ما بقيتش عاقلة عليهم. المهم كان فطور صراحة زوين وخفيف وتيشبع الصراحة. وسميتو ودوزنا نهار زويون وبدلنا شوية الجو، حيت ديما الشهر كامل وحنا كنفطروا في الدار. اليوم جانا داكشي مغاير وزوين ودوزنا وقيت رائع. المهم شاركت معكم المائدة الافطار اللي في لورينزا، واسمحوا لي راه ما صورت لكمش الطويجنات وما صورت لكمش la soupe، لان déchargea ليا التليفون حيت كنت كنصور في المدينة. كاين صورت غير الطبلة الاولى حيتاش déchargea ليا التليفون وما صورت لكمش، صورت لكم غير داكشي اللي لقيناه فوق الطبلة، شي الاخر ما صورت لكمش. المهم راه عطيتكم الفكرة، والفطور عندهم رائع وزوين، وتنتوما ان شاء الله ديروها شي نهار وغادي تعجبكم بزاف بزاف. وحتى الثمن صراحة كان مناسب جدا. تبقاو تجيو نتوما مرة مرة ديروا هنايا الفطور، راه كيتغير المنظر وتتغير الفكرة. ومن بعد ما رجعنا للدار نقشت الرزاني ديداتها ودرت ليها، نقشت ليها صراحة غير انا هاد المرة ما جبتناش النقاشه، نقشت لها انا. ومن بعد ما نقشت ليها بغات تتنقف واختارت اللبسه الامازيغية كما كتشوفوا اللي كيبغيها الجميع وكيحماق عليها الجميع. انا عندي جوج، عندي الصغارات وعندي الكبارات، اللي بغى يجي يتصور مرحبا. وزياد ما بغاش ينقف. وكان هذا هو la vidéo ديال ليلة 27. نتمنى انكم تكونوا استمتعتوا معايا في الفيديو. تهلاو لي فراسكم والى اللقاء.